السلام عليكم ومرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، تكونوا بخير وعلى خير. انا ça va الحمد لله، ان شاء الله نتوما راك تكونوا بخير. البنات اليوم ان شاء الله جيت باش نوري لكم هذيك الخدمة اللي شفتوها في البداية تاع الفيديو هذايا. خدمت هذه الخدمة، خدمتها papillon بال perlage. طبعا هذا الخدمة نخدمها pour les enfants، نخدمها يعني للناس اللي يحبوا هذه الاشكال. كاين اللي يحبوا les papillons، يحبوا هكا، surtout les papillons هما يديروهم بزاف يعني في الخدمة. donc هذه c'est une idée خدمناها bien sûr درنا الشعرة فوق الساتان، هذا satin noir، درنا فوقو الشعرة ودوكا رانا نخدمو في الخدمة هذه. هنايا عندي ال perlage هنا، bien sûr طراسينا بالشعره، وهنايا عندي ال cassé كيما راكم تشوفوا، خيط bien sûr على 4، ونبدا نعمر في هذه الخدمة. كيفاش نعمرها؟ تتعمر بهذه الطريقة هذه. شوفوا، هنايا درت 4 حبات ديال عقاش. هنايا علاش نديرو 4؟ نشوفو على حساب l'espace اللي عندي. انا l'espace اللي عندي يرفد لي 4، 4 يجيني déjà bombé. نتوما اذا كان عندكم espace يعني ضيق ديروا على حسابه وزيدوا حبه عقاش. par exemple يفد لكم 3 حبات، انا ندير 4 باش يجيني شوية bombé. اذا كان كيما هنا راكم تشوفوا شوية شوية تبيها شوية عريضة، donc هنايا ندير 5 حتى 6. المهم تجيني الخدمة تاعي bombée وتجيني هكا يعني منفوخه باش تجيني شابه. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. طبعا حاجة بزاف سهلة كيما راكم تشوفوا فيها، راني نخدم ونعمر. طبعا الخدمة بدات تطلع لي وتجيني bombée. وهنايا كيما راكم تشوفوا درت les fleurs، درت les strass. طبعا المقطع تاع les strass كيما خيطتو ما لقيتوش، mais اكيد راح نعاود نوري لكم يعني plus tard كيفاش نديرو les strass، وراني دايرة من قبل كيفاش نخيطو les strass. المقطع هذايا راح لي. sinon هاد les feuilles كيما خدمت هاد الاوراق راني نخدم هنايا، عمرت بشكل عادي، طبعا عمرت برك، ما درتش اوراق كيما مالفين، بدلت. وبالنسبة للورد راني وريت لكم كيفاش نخدموا ورده، دوك تشوفوها معايا. طبعا البنات ما تنساوش تشتركوا في القناة، ان شاء الله تكونوا شفتوا مليح وتقولوا ليش طبعا ما راناش نشوفوا كامل، parce que بزاف des fois يعني نصوروا كامل وما تقولوا لي ما فهمناش ولا ما صورتيناش مليح، والا اذا ما عجبكمش طريقه التصوير، اكيد مع المستقبل راح نعاودوا نحسنوا في الجودة تاع التصوير. هنا ان شاء الله تكونوا فهمتوا الطريقة، طريقه جد سهلة، لازم la pratique، لازم ديروا la pratique. كاين بزاف يشوفوا بعينيهم يقول لك يا راني تعلمت، ما كاش منها كامل. شوفوا كي تشوفوا بعينيكم حاجة، كي تخدموا نتوما حاجة، كي تخدموا نتوما راح تعرفوا وين راهم les défauts، راح تعرفوا بزاف صوالح، راح تعرفوا هذه وعلاش ما خرجت لكمش، هذه وعلاش ما خرجت لكمش، وهذه وعلاش ما خرجت لكمش. شوفوا البنات ما كاش حاجة تجي هكاك بالساهل، لازم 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 تتعلموا. كيفاش تبداو تتعلموا البنات ال perlage؟ كيفاش تبداو تتعلموا حاجة من الاساس؟ لازم تتعلموا، ماشي تبداو تخدموا هكا موديل تقولوا نتعلم فيه، هذه ما كاش منها. تتعلموا في حاجات صغار، تتعلموا في les pièces. ديروا ال cassé، مشوا ال cassé، مشوه بزاف، يعني ديروا ال cassé وقعدوا تمشوا فيه، ديروا les strass وقعدوا تمشوا فيه. les strass صدقوني البنات باش يولوا يمشوا لكم bien، والله غير c'est pas facile. les strass يتكمشوا طبعا، هما شغل يجوا يتعوجوا، لازم تسرحوهم مليح وتخلوهم يمشوا، شغل تحلوهم وتخلوهم يمشوا. كاين اللي هكا يكمشوهم، تجيهم الخدمة مكمشه، ومن بعد كي تردوا الكراكو ولا هذاك الحاجة تولي لكم تبان لكم مكمشه الخدمة. هذو كامل من الاسباب تاع شغل من الاول ما تعلمتوش مليح. لازم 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 تتعلموا. وكيفاش تتعلموا مليح؟ même si تروحوا تخدموا عند وحده وتتعلموا عند كاش وحده، هذيك الانسانة ما تعلمكمش يعني كيما تتعلموا نتوما بيديكم. شغل هي صح توريلكم تعطيكم نصائح، بصح ماشي كيما نتوما تتعلموا بيديكم. وهذوك الناس اللي راهم يقولوا غدوه نروح نتعلم وغدوه نبدا نتعلم وغدوه نبدا نتعلم، اذا ما تعلمتوش في الوقت المناسب. هي الخدمة généralement وقتاش يعني نخدموا؟ وتكون كاينه خدمة مليح. هي شوفي ربي كي يقول لك تخدمي في كل وقت وكل saison. انا الحمد لله ما عنديش وقت نقول هذا هو الوقت اللي نخدم فيه. وعلاش؟ parce que هذه هي الدنيا، يعني ما كاينش وقت معين للخدمة. بصح الوقت يعني اللي صح نقولوا هذا هو الوقت اللي نخدموا فيه هو الصيف. الصيف العراس، نعرفوا الصيف العراس اللي يعني ماشي غير العراس، كل وحده واش عندها. donc كاع الناس يحبوا يلبسوا، كامل الناس يحبوا يخدموا. والوقت اللي نقولوا شوية ناقصه فيه الخدمة هو الشتاء. malgré الشتاء دوكا ولا عندنا عراس في الصيف وفي الشتاء، بصح يعني الشتاء هو اللي فيها شوية يعني خدمة ناقصه. donc اللي حبت تروح تتعلم، يعني تتعلم مليح، تتعلمي في الشتاء، تتعلموا في الشتاء، تبداي تتعلمي في الشتاء. و même si دركا راكي حابة تبداي تتعلمي، ابداي تتعلمي دركا. الخدمة صدقوني كاين في الصيف، في الشتاء، في الربيع، في الخريف، في كل وقت. الانسان برك يفوت يعني يبدا ينوي يتعلم. ولكن هي يعني الوقت المفضل للتعلم هي تتعلمي في الشتاء. اي حاجة تعلميها في الشتاء، parce que تكون يعني كلش يكون قاعد يعني وكل حاجة متوفرة باش تتعلمي. ما في الصيف، mais في الصيف généralement تلقاي ما كاينش اللي يعلمك، parce que كامل يروحوا يخدموا، يعني يخدموا، الخدمة كاينه بزاف في الصيف. هنا البنات انا وريتكم كيفاش تخدموا الورده، شوفوها. يعني خدمت ب les paillettes عادي، paillettes rouges. وقلت لكم على التعلم البنات، ابداو، الفو برك تبداو. الانسان يبدا برك، ما تبداوش وما تقولوا غدوه وراني حابة وراني حابة راني حابة، ما تبقاوش تقولوا غير راني حابة راني حابة. ابداو، ابداو برك، ابداو اي حاجة صدقوني. يعني انا راني نقول لكم اي حاجة حبيتوها ما فهمتوهاش راني هنا انا نوريكم كيفاش تخدموها، يعني بكل صدر رحب. يعني والله غير انا اللي نوري لخواتاتي كيفاش يخدموها. قولوا لي برك رانا حابين هذا الموضوع. وكاين شحال من وحده وعدتها راني حاب نخدم لهم des vidéos spécialement ليهم وليكم طبعا، نتوما اللي تستفادوا. كاينه وحده بعثت لي واحد الورده قالت لي راني حابة نديرها طبقيها لي باش نخدمها في الكراكو تاعي، وقلت لها نوعدك اني نخدمها معاك ونخدمها معاها ان شاء الله. برك مازال ما قعدتش ومازال ما لقيتش الوقت. انا déjà دوكا راني نهضر معاكم وعندي خدمة في يدي راني نخدم فيها، بصح اكيد راح يعني نلبي الطلبات تاعها هي. وكل وحده قالت لي ديري لي حاجة. وما نتوما البنات ما تقعدوش قاعدين، نوضوا اخدموا ديروا حاجة. يعني تحب يعني اذا راكم حابين تتعلموا والله العظيم ما كاش ما اسهل منها، ولكن برك ما تكرهوش وداوموا على هذيك الحاجة. ماشي تقولي خلاص يعني كرهت ما نعرفش نخدم، ما bien sûr تقولي على روحك ما تعرفيش تخدمي، parce que نتيا ما خدمتيش بزاف. كي تخدمي بزاف تولي عندك la pratique وتولي تخدمي يعني تخدمي كراكوات، تخدمي هذاك الدقيقة اللي تولي تعرفي يعني يدك تمشي. لازم باش. وثاني كي نقول لك انا ما عنديش الزهر ما يجونيش les commandes، هذه هضره كامل هضره يعني ما عندها حتى معنى. parce que اذا انت حبيتي تتعلمي، اذا انت حبيتي تخدمي، الناس راح تلحقهم الخدمة تاعك باي طريقه من الطرق. surtout دوكا مادام عندك تليفونك تشوفيني به، donc عندك فرصة باش الناس يعرفوك، باش الناس يشوفوك والناس يشوفوا خدمتك. ما تعجزيش وما تقوليش ما نعرفش ما نقدرش ما منا، ديك الكلمة تاع الماء نسيها في حياتك، نسيها. ما تقوليش ما نعرفش وما كاش اللي يشجعني. شجعي روحك وحدك، ما تستني حتى واحد يشجعك. حبيتي تبداي هذيك الحاجة ابداي، ما ماشي perlage، خياطة، اي حاجة، المهم ابداي. ما تقعديش قاعدة تشوفي غير في الناس، تشوفي في هذيك الانسانة واش دارت وهذيك البنادم راحت منا، ما تشوفي حتى واحد. شوفي حياتك، شوفي انت واش خرج عليك باش تقدري تافونسي للقدام وديري ما اكثر من هذا الناس واش داروا. صدقوني البنات هاد الخدمة فيها دراهم، il faut برك يعني تقولوا بسم الله وتبداو. وثاني البنات حاجة واحدة اخرى، كي هضرنا على الدراهم ما تدخلوش هاد الخدمة على جال الدراهم، فيها دراهم. ما تكونش كيفاش ما تخدموش بلا دراهم، بصح ديروا ال but تاعكم الاولاني ماشي دراهم، ديروا ال but الاولاني تاعكم هو خدمة. لازم تخدموا تتعلموا، كي تخدموا تتعلموا الدراهم هذوك يولوا يجوكم وحدهم، تولوا وحدكم. تخدموا وحدكم وحدكم يجوكم الدراهم. فهمتوني البنات؟ بلا اتقان، خدمة بلا اتقان راح دير لكم المشاكل في حياتكم، واكيد راني راح نهضر عليها في الفيديوهات الجاية. وراح يعني حتى واحد ما راح يجي يخدم عندكم. تعلموا باتقان، ولا ما تعرفوش تخدموا باتقان اخدموا ونقصوا شوية السومه باش تتعلموا هكا البنات. وهذه هي الخدمة اللي خدمناها البنات بالاضافة للورده. ان شاء الله لما تكون عجبتكم. اذا عجبتكم البنات ما تنساوش ديروا لي j'aime، commentaire و abonnez عندي في القناة، وقولوا الناس يعني يجوا يتعلموا معاكم.